فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساكم بكل خير. نبارك لعريس هذه الليلة وفارسها المهندس مازن، ونقول له كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. بسم الله. أبدأ من نزل تبارك والأحقاف، اللي حمى الكعبة وعلى شرفها، ومن منطلق قول الحقائق والأنصاف نعطي الرجال حقوقها ما نحرفها. أبين اللي شفت وغيري بعد شاف، بأبيات شعر صغتها ما استلفها، في حفل روقي على راس مشراف متعلي قمة فعالي نيفها، في حفل روقي على راس مشراف متعلي قمة بعالي نيفها. غالي منير النادر بكل الأوصاف، الطيب عنده حرفة من حرفها، يعطي العطايا ما يحسب للإسلاف، يعطي العطايا ما يحسب للإسراف، يمناه دايم للدراهم تلفها. كريم سبلة للرياجيل مضياف، يا مرحبا حياكم الله ولفها. غالي على جيله تفرد ونياف، له وقفة غيره قليل وقفها. غالي على جيله تفرد ونياف، له وقفة غيره قليل وقفها. ذكره مع العربان في كل الأطراف، المرجلة فرش بها والتحفها، من صلب عود فالصعيبات ينشاف، لا جات يمه فوق خصمه نسفها. ألا الدلبح سعد من صابها خلاف، اللي شكا ضيم السنين وعجفها، اللي زبنهم عود ثقاله خفاف، يرقد قرير العين هاني غففها، وستر الهنوف اللي بليات غداف، يرجع عليها سترها مع غدفها، حريبها تسقيه من سم ذعاف، ولا يرد الصوت من هو خلفها. حريبها تسقيه من سم زعاف، ولا يرد الصوت من هو خلفها. هذه عتيبة زاهية كل محراف، لا قالوا عتيبة تزايد شغفها. ومبروك يا مازن بتحقيق الأهداف، يسعدك ربي تهتني في لطفها. وقبل النهاية واجب ذكر الأشراف، ولا خير في اللي عزوته ما نصفها، وربعي لهم قوة وسادة وعراف، في عمق الجزيرة كلها مع طرفها، تاريخهم يذكر على مر الأسلاف، محتاج أعيد سطور كل عرفها. وصلاة ربي يعد من حج والطاف على نبي أمته ما جحفها. سلامتكم. ونقول بيض الله وجهك على هذا.